انا ايمي الشريف، ودي قناتي على اليوتيوب، قناة ايمي الشريف. الوصفة بتاعتي النهاردة عيش كايزر وهمبرجر. الاتنين هنعملهم بيتي. يعني الوصفة اللي قدامكم دي انا عاملاها من الالف للياء في البيت. اول حاجة هوريكم خطوات بالترتيب. هحط حوالي نص كيلو لحمة مفرومة وعليه كيس تتبيلة جاهز. انا بقى مش عايزة اتعب ولا حاجة، الخطوة دي هستسهل فيها وهتديني طعم مختلف. ولا هحط بصل ولا طماطم ولا زبادي، مش هحط حاجة خالص. انا هحط كيس التوابل بس، واديله تقليبه كده مع اللحمه المفرومه. المفترض ان هو يتساب من 10 دقايق لربع ساعه، وبعد كده يبدا يتشكل علشان التتبيله تاخد من بعضها واللحمه تختلط بالمكونات اللي احنا حطيناها. بصوا، بقلب فيها كده لحد ما اوصل لقوام ان انا سهل ان انا اعملها شكل كوره او ان هي تتشكل معايا يعني. انا هقسمها على 5 قطع، نص كيلو بالظبط بيعمل 5 قطع مش صغيرين بالشكل ده. وببدا اقلب فيها بقى واعملها كور بحيث ان الكور تبقى احجامها متناسقه. طبعا هي كده ال5 كور قد بعض بالظبط. هجيب غطا علبه واحط بقى كل قطعه، انا من غير ولا مكبس ولا حاجه، بحط كيس في ارضيه الغطا على اساس ان هو يساعدني ان انا اطلع قطعه الهمبرجر لما تتعمل. وبحطها واكبسها، اضغطها بايدي كده وارجع اشيلها بالكيس. بصوا بتتشال بمنتهى السهوله. الطبق بتاعي هرص فيه القطع وادخلها التلاجة تتشمع. الخطوة دي بعملها كده وانا الوقت مريح معايا، بحيث ان هي تخش التلاجة تتشمع مع محلها، بحيث ان ده يساعدني ان هي تديني نتيجة احسن. هجيب بقى البولة بتاعتي واحط فيها 2.5 كوباية دقيق، عليها معلقة خميرة فورية كبيرة، وعليها معلقتين 3 سكر، معلقتين سمنة، ومعلقة زبادي كبيرة يعني نص علبة زبادي بالشكل ده. ورشة بقى حبة البركة. طبعا كل دي اضافات ترجع لك، ومعلقتين لبن بودر، وعلبة جبنة صغيرة يعني معلقتين كبار كأنهم جبنة بيضة. ودي تقليبة حلوة كده، وبعد كده اشتغل بايديا واقلب العجين بحيث المها من اطراف الطبق وتبدأ تاخد القوام اللي انا عايزاه، واحطها على الرخامة وابدأ اديها رشة دقيق، واعجنها شوية كده كمان حوالي 5 دقايق، واغطيها بفوطة ناشفة واسيبها لحد ما تختمر. شايفين كده انا وصلت لقوام العجينه اللي انا عايزاه، فاحطها بقى بحيث ان هي تختمر وحجمها يتضاعف. لما حجمها يتضاعف هاخدها بعد حوالي نص ساعه وهقطعها قطع صغيره، زي ما يطلع العدد بقى. يعني هو هيطلع حوالي من 6 ل7 قطع، ممكن اكتر شويه. واهم حاجه بس يكون القطع متساويه، ويكون القطع متناسقة مع حجم القطع الهمبرجر اللي احنا عاملينها. فانا عشان كده عاملة قطعة العجين حوالي يعني حجم متوسط مش كبير. بعملها كورة كده بالشكل ده وابدأ احطها في القالب بتاعي. العجينة طبعا طرية جدا ومظبوطة جدا، فبالتالي مجرد ما بتتحط في القالب حجمها بيتضاعف مرة تانية. وده اللي انا عايزاه، ان انا عايزة ان تاخد الحجم المناسب، وفي نفس الوقت هي هتختمر مرة تالتة كمان لما تدخل الفرن، فيبقى انا وصلت للحجم اللي انا عايزاه. بخلص الكمية كلها، ما بتاخدش وقت خالص على فكرة. وبالطريقة دي انا على فكرة ولا دهنة الرخامة اي حاجة، هي العجينة اصلا حلوة فبالتالي مش ملزقة، وبالتالي لما بحركها كده على الرخامة بتتحرك بمنتهى السلاسة وبتديني الشكل والقوام اللي انا عايزاه. هبدأ احط بقى الكمية في القالب بتاعي، وبعد كده الكمية بالظبط 7 قطع. يعني ستة وتلاتة، لا 9 قطع. في صينية تانية انا عملتها فيها 3 قطع، والستة اللي قدامكم دول هحط بقى حليب عليه قهوة سريعة الذوبان، وابدأ احطها على الوش بتديني لون ذهبي حلو. الفرن انا فاتحاه اصلا من بداية تشكيل العجين على درجة حرارة 180. هدخلها على الرف الاوسط وبعد كده ارفعها على الرف اللي من فوق. خدت حوالي من 20 ل25 دقيقة في الفرن. لما بتطلع بديها بخة بالبخاخة مية علشان تديني لمعة حلوة، والعجينة بتاعتي تطرى مرة تانية زي الافران. لما بيعملوا العيش الفينو في الافران بيتعمل بالطريقة دي. هاجي بقى اخد قطع الهمبرجر بتاعتي في معلقتين زيت، انزلهم. طبعا الزيت مش مقدوح، يعني سخن بس مش اللي هو مقدوح. وبعد كده انزل قطع الهمبرجر، انا هحط الاربعة، وبعد كده لما يكشوا شوية هبدأ احركهم واحط القطعة الخامسة. هو نص كيلو بيديني بالظبط زي ما قلت لكم 5 قطع. ده ما فيهوش اي اضافات، يعني قطعه اللحمه هي قطعه لحمه بيور كده عليها التتبيله بس فقط لا غير. بوسع القطع كده وانزل القطعه الخامسه عشان يبقى يستوي كلهم مره واحده بالشكل ده كده.
وبدي تقليبه بقى على الهادي خالص، يعني لما احس ان هي دخلت في استوى بحرك بالراحه خالص وادخل واقلبها الناحيه التانية بالشكل ده. مهم قوي ان يبقى بالراحه عشان ما تفكش منك، وهي ان شاء الله مش هتفك، لان هي اصلا يعني هي عباره عن كتله لحمه، فما فيهاش اي مجال ان هي تفك او ان هي تبقى فيها مشكله. بصوا، وبدات تاخد لون ذهبي، وعايزه اقول لكم ريحه تجنن. طبعا الباكيتات الجاهزه دي متوفره في اي سوبر ماركت، بتجيبي بقى النوع اللي انت حباه ونوعيه التوابل اللي انت حباها، سواء سبايسي سواء بارد، حسب ما انت بتحبي. العيش كايزر بتاعي استوى، هبدا افتحه بقى بالمقص او بالسكينه عادي، مفيش مشكله. بعد كده بقى بفتح. بصوا هو لسه بيطلع دخان على فكره، يعني كله سخن وكله شغل بيت، ومش عايزه اقول لكم مفيش احلى من كده. هبدا احط بقى قطع خيار، قطع طماطم، فلفل، كل واحد حسب ما بيحب. الصوصات بتاعتي مايونيز، باربيكيو، المتاح عندك، كاتشب، اللي متاح عندك. بصوا، وطبعا كمية العيش كتير مش قليلة، وكل ده على فكرة بوصفة انا من وجهة نظري ان هي تعتبر وصفة موفرة قوي. لو اشترينا حاجة زي كده من بره هتبقى برقم اضعاف التكلفة اللي احنا عملناها. وعايزة اقول لكم النظافة والجودة مش هتكون زي ما احنا عاملينها بالشكل ده كده. بصوا، هحطها بالطريقة دي. انا هعمل 2 بس دلوقتي، وبعد كده الباقي بقى بعدين. بصوا الجمال، احلى سندوتشين في الدنيا ممكن تاكليهم. جرنشي بقى بقطع طماطم، فلفل حامي، مايونيز، كاتشب، باربيكيو، المتاح عندك. انا كده على وفي على فكرة ممكن تحطي كابوتشي، يعني المتاح هيبقى ظريف بالشكل ده. وكمان فلفل اخضر، وفلفل اخضر حامي. على فكرة في ممكن مخلل ليمون، ممكن مخلل مشكل، اي حاجة، بس انا شايفة الوان الطبق كده بقت جميلة وبقت وصفة متكاملة. الوصفة دي بيتي من الألف للياء، يعني العيش كايزر احنا عاملينه في البيت، والهمبرجر في البيت، ومفيش أحلى من كده. جنبيها بقى برضو باكيتين مايونيز كده، إضافة لطيفة، والوصفة بتاعتي بقت جاهزة. ما خدتش وقت ولا مجهود قوي على فكرة زي ما انتم متخيلين، وادتني نتيجة أحسن ما أنا كنت متخيلة. لو حابين تتفرجوا على الفيديو مرة تانية وتقولي رأيكم في الكومنتات، واشوفكم في فيديو جديد.